لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على أرضه شوقا وصلاة. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، لا ينسانا الله. يا عمري ما شاء الله عليك، ما شاء الله، ربي يحفظك ان شاء الله ويجعلك تاج على ريوسنا كي انت كي ميمتي ان شاء الله، وربي يشافيك وربي يحفظ لكم والديكم واللي ماتوا ربي يرحمهم، واللي مازالوا حيين نقول لكم تهلاو في والديكم، parce que راح يجي le jour اللي تغمضوا عينيهم وتندموا على ابسط حاجة ما درتوهاش لوالديكم. ولهذا نقول لكم تهلاو فيهم، يقول لك طاعة الله ورضايه الوالدين bien sûr. السلام عليكم. كما راكم تشوفوا الفيديو اللي كانوا بزاف راهم يستناو فيه، اللي هي la journée تاع الذبيحة bien sûr والجهاز تاع العروس، التشواط كما راكم تشوفوا مع خالتي وعروستنا يعطيهم الصحة، راهم يشوطوا في الريوس وفي الكرعين باش يديروه غدوه ان شاء الله مع البكبوكه باذن الله تعالى. ولتحت كان فوزي هو وبابا كان غير واقف، parce que la vérité ما قعدش بابا تاع بكري اللي هي يذبح وما بقاش غير هو، غير ذبح لهم برك وهما كلش خدموه هما. فوزي هو وصاحبه اللي نعيط له خويا الرابع، اللي la vérité وقف معانا لاخر دقيقة في العرس. العقوبة ليه ان شاء الله يا ربي. سميتو يا البنات، سميتو خويا الرابع. ان شاء الله حتى هو نفرحوا به، وان شاء الله علاه لا نكون في البلاد ونحضر له العرس ان شاء الله يا ربي. بغيت نعتلكم يا البنات هذه الكبده اللي يعني اللي يذبحوا في الدار وما يكونوش يعرفوا est-ce que الكبده مليحة مش مليحة. ها هي كي الكبده كيفاش تعرفوها باللي ماهيش مليحة، تسمى ماهيش تاع ماكله. la vérité خليتهم مع الدرسه تاع التشواط ومع الغسيل تاع الكرشه، وخرجت انا وبابا. وين خرجت انا وبابا كيما راكم تشوفوا كان واحد الجو بزاف بارد الحال، كما يقول لك البرد يضرب العظم. والنو قلت لكم كانوا عندنا زوج حوايج رايحين نديروهم، اللي هي اول حاجة مشينا ساعة عند مريم ديلخ باش نجيب البقلاوه من عندها، parce que عيطت لي قالت لي راهي بقلاوتك واجدة، ومنا نقول لها ميرسي لك بزاف مرة ثانية. وراني راح نخلي لكم الفيديو نتاع البقلاوه تاعها لتحت في صندوق الوصف. بكل صراحة كانت بقلاوه وعليها الكلام، يعني ادخلوا الفيديو تاعها رايحين تشوفوا 100 حبه تاع بقلاوه، وشي هما les quantités اللي تقدروا باش ديروا بيهم 100 حبه، يسمى ما تكونش plus وما تكونش moins. المهم ادخلوا الفيديو نتاعها ان شاء الله راني نخليه لكم لتحت في صندوق الوصف. après بعد ما هزينا البقلاوه وين مشينا يا البنات؟ مشينا لهذه ال supérette اللي هي supérette market هكا، استناو، سوبر ماركت هكا يعيطوا لها، هذه مالفه نشوفها الله اعلم ام رسلان تروح لها. المهم هنايا رحنا قضينا حوايج تاع بعض، ماشي كلش، الحوايج اللي دومونداهم علينا الطباخ اللي راح يطبخ لنا. مشيت انا وبابا باش نقضيو bien sûr. المهم يعني هذه ال magasin فيها بزاف حوايج، mais صغيرة صغيرة صغيرة. شوفوا كورونا في هذه البلاصة راهي تلعب كيما تحب. هذه هي الورقة اللي كتبها لنا الطباخ. انا عجبني قضيان تاع الطباخ. على واش عجبني قضيان تاع الطباخ؟ بكري حنا كي كنا نديرو العراس في الديار، سما ينصبوا النساء الكبار، كي تروحي تقضي par exemple كيلو فلفل كحل، كيلو كزبر، كيلو ما باليش فلفل حمار، كيلو فريك ولا 2 كيلو، حاجة كيما هكا. mais الطباخ يعطيك ب les quantités. انا حتى ندخت حتى نعاود عيطت له انا، parce que انا الورقة دي جابها لي خويا، عيطت له قلت لهم خلوني نهضر معاه، سقسيته قلت له est-ce que les quantités هكا كيما شوفوا فلفل كحل، قال لي غير 200 غرام. كي قلت له قال لي oui madame، قال لي هادو هما يعني جيبوا لنا برك كيما هكا والباقي عليا. المهم حنا شرينا له واش حب واش كتب لنا في الورقة، شرينا له كلش. اليوم الاول شرينا غير هادو اللي راكم تشوفوا فيهم، والباقي كملناهم الغدوه، parce que كيما شبح السفرة كومونديناها حتى ل dernier jour باش جات. الخضرة راح هو وخويا للسوق. المهم الحمد لله يا ربي. وهذه كما راكم تشوفوا بقلاوه مريم ديلخ، اللي يعني صراحة كيما دومونديتها وكيما كنت نخيل فيها دارتها لي. جات بزاف هايلة. راني نزيد نعاود لكم ونقول لكم راني نخلي لكم الفيديو تاعها لتحت في صندوق الوصف. même قناتها فيها بزاف حوايج هايلين، فيها افكار هايلة، يعني روحوا وما كومش رايحين تندموا. المهم ميرسي يا مريم، ونرجع لك ان شاء الله باذن الله غير في الخير. ودوكا وين راح نروحوا؟ رايحين نروحوا نتوقبوا انا وياكم على حوايج العروس اللي جابتهم. المهم بالصحة والهنا ان شاء الله. كانوا بزاف حوايج هايلين، يعني بكل صراحة وبدون مجاملة كانوا بزاف حوايج هايلين. عجبني ياسر la couleur تاع الفرش تاعها top. يعني c'est dommage ما شفتوش كيف رشعتو، ما كتب ليش ربي، mais مازالوا ليام ان شاء الله يا ربي. عجبني الديكور اللي حطت فيه ال cosmétiques كيما راكم تشوفوا، الله اعلم قالت لي كراتو على وحده. اذا حبيتو surtout اللي ساكنين في باتنا، اذا حبيتو خليوها لي لتحت في les commentaires وما كان حتى مشكل، غير تقول لي راني نقول لكم ما كان عندي حتى مشكل. المهم حاجة نقولها لكم وديما نقولها، مش لازم واحد يدير ويدير ويدير، لا. مهم واحد يدي على قدو، مش لازم يكلف روحه ولا يكلف والديه، parce que كاين اللي يقدر وكاين اللي ما يقدرش. parce que والله العظيم لا كلش غالي، يعني الحاجة اللي تقيسيها تشلفطك كيما نقولوا تشلفطك. ولهذا انا واش نقول، المهم لهنا مش لازم واحد يكلف روحه كيما قلت لكم قبيلت. المهم لهنا والباقي كلشي يجي، كل حاجة تجي في وقتها. ما تنسيش ال service هذا كي نجي المرة الجاية حطي لي فيها قهوة برك، هاكي تعرفيني غير قهوة زايدة عليا. المهم ربي يهنيك ان شاء الله، ان شاء الله تتمتعي بهم يا رب. وكانوا بزاف كما قلت لكم حوايج هايلين. ودوكا خلصنا التوقاب على وجه جابت العروس وخلصت la journée تاع اليوم. رايحين نروحوا la journée كانت قبل العرس، اللي بغيت نعطي لكم طريقه المخ كيفاش نطيبوها. انا نحبه ياسر، طيبتهن عروستنا كيما راكم تشوفوا. la sauce تاعها واش ديروا فيها؟ ديروا الثوم، ديروا الطماطم، ديروا الهريسه و les épices وشوية زيت، تقليوها شوية ما تزيدوا لها الماء. ومن جهة ميمتي واش راهي دير؟ راهي تقطع يا ربي في الراس الريوس بعد ما طيبوهم في الماء، وفي الماء الملح هاي باينة. المهم رايحين يفتتوهم باش يديروهم مع البكبوكه ان شاء الله يا ربي، parce que يعني هما اللي وجدوا كلش والطباخ غير نصب الغدوه. وها هو كي لهنا la sauce تاع المخ كيفاش تجي، هاي كي لهنا زدت لها شوية ماء، يعني normalement c'est bon طابت. après المخ غير تقطريه من هذاك الماء، parce que كان اللي يدير فيها شوية خل مع الماء تاعو غير يشلو، ومن بعد hop يلوحوه في الخل مع شوية ماء، الماء مع شوية خل تصفية bien مهم وتشليه مليح وتلوحيه في la sauce. هذا هو الطبق تاع المخ اللي دارته عروستنا. ولا حنا وراني رايحة يا البنات، لهنا راني مع ولد اختي امين، ربي يحفظه ان شاء الله يا ربي ويجعلوا لها ان شاء الله ذرية صالحه. رايحين وين؟ رايحين قلت لكم عند الخياطة باش نقيس قندورتي. والخياطه هذه شكون؟ اللي هي خالتي، normalement راكم كامل تعرفوها، واللي ما يعرفهاش راح نعتها لهم، رايحة نعتها لكم بلي ما تندموش عليها، اللي هي بنت حميمي. la vérité يعني خياطتها بزاف هايلة، وقعدوا ما تروحوش بعيد، رايحين تشوفوا خياطتها بزاف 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 هايلة وما تتعاودش. انا la vérité يعني قندورتي هذه خيطتها لي في وقت وجيز، جات يا البنات جات يوم قبل نهار الذبيحة اللي جات، هزت لي les mesures، واليوم اللي هو يوم قبل العرس وجدت، يعني اليوم كانت واجدة la robe تاعي. المهم لهنا راني جيت غير قيستها باش تكمل لي سما واش بقى فيها. المهم رايحين الفيديو الجاي اللي رايحين تشوفوا كيفاش قندورتي كيفاش جاتني، parce que لبستها في العرس. واش قلت لكم يا البنات؟ قلت لكم حوايجها بزاف هايلين وخياطتها بزاف بزاف هايلة، ومنها هذه la robe اللي دارتها البنت خالي. وراني مانيش انا اللي راني نصور، parce que سما قلت لها كي يوجدوا القنادر صوريهم لي وبعثيهم لي، بغيت نعت لكم خدمة خالتي اللي ما تتعاودش، والله العظيم يا البنات ما تتعاود خدمتها. صدقوني شوفوا غير تشوفوا كاش موديل يعجبكم في la télé ولا في journal ولا في انستغرام ولا، هزوا هذاك الموديل وديوه لها، ووعد مني راح تخرجوه لكم احسن من la photo. شوفوا ها هو كي الموديل، درتو لها هذه، درتو لها في الفيغ، جا بزاف هايل. يعني نتمنى تخليو لها تشجيع في les commentaires لتحت. وهذه ثاني درتها لها، دارتها لوحده اخرى في ال bleu، ثاني جات top. ودوك نعت لكم منين هزت الموديل يا البنات. ها هو كي منين هزت الموديل، هزته من عند هذه اللي هزت الموديل. المهم. نتمنى تقولوا لي رايكم لتحت. وهذا الموديل الثاني اللي خيطاتو لختها اللي بزاف بزاف ثاني هايل. يعني انا ندمت اللي ما خيطتش الالينا، بصح معليش ان شاء الله يا ربي يجي ان شاء الله وقت ونخيط الالينا. الموديل هذا بالذات top، دوك تشوفوه رايحين تشوفوه يعني لبساتو مولاتو اللي بزاف هايل. ها هو كي الموديل، بصحتك جيتي فيه top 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 والله العظيم. شوفوا يا البنات جات فيه بزاف هايلة، يعني حتى هي باهيه بلا la robe باهيه، وزادت مع la robe جات top. وهذا الموديل الثالث اللي خيطاتو لبنتها اللي بزاف هايل. انا هذا اللي كي شتو مت قلت كون غير خيطت واحد الالينا parce que بزاف هايل. كيما راكم تشوفوا دوك تشوفوا ثاني الموديل على بنتها. عجبتني بنتها كيفاش صورت الموديل، صورته top، جاني كلي تاع انستغرام كلي هايل. ويعطيك الصحة سمسومه، ميرسي بزاف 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 على les vidéos وعلى les photos اللي درتيهم لي. يعني حتى يعني هي اللي عاونتني في les photos، مش خالتي بنتها parce que انا خالتي راهي خارجه على التصوير ماهيش تاع التصوير، mais بنتها يعطيها الصحة. وها هو كي الموديل لبساتو، وها هو كي ثاني الموديل اللي دايراتو ثاني خالتي، ثاني بزاف هايل هذا الموديل ثاني خالتي اللي دايراتو. C'est dommage يعني هذه la robe ثانية خالتي ثاني اللي خيطاتها بزاف ثاني هايلة. المهم يعني هادو كامل les modèles راهي خالتي اللي خيطتهم، يعني ماشي تاع واحد ولا كي يكون مش تاعها رايحة نقول لكم واش تاعها. C'est dommage ما عندهاش انستغرام وما عندهاش فيسبوك، mais المهم يعني اللي راهو ساكن في باتنا غير يروح برك لدار حميمي يقول لهم الخياطة عبله ما كان حتى مشكل، رايحة تستقبلكم ورايحه اسمها كيما نقولوا دير لكم رايكم الحاجة اللي حبيتوها. وما شاء الله عندها ذوق بزاف بزاف بزاف. وهذا ثاني الموديل ثاني هي اللي داراتو كيما راكم تشوفوا top بلا ما نهضر. المهم واش راح نقول لكم، يعني نتمنى تخليو لي رايكم لتحت في les commentaires، parce que انا رايي ما عندي ما نقول فيه. يعني كانت même la finition تاعها استناو الموديل. شوفوا هذا ثاني الموديل يا البنات، شوفوا هذا جابت لها وحده الموديل هذا، قالت لها بغيت la robe كيما هذه، وها هي كي خرجتها لها بالضبط، ولا راني غلطه. وبعد ما خرجنا من عند خالتي مشينا باش نجيبوا la robe تاع العروس، لازم نديوها لها اليوم parce que راهو الغدوه العرس. نرجع عند خالتي البنات. فيما يخص خياطتها عندها la finition تاعها حاجة اخرى. المهم استناو الفيديو الجاي رايحة نعت لكم la robe تاعي اللي خيطتها لي، ونعت لكم la finition تاعها من داخل، يعني بزاف هايلة. المهم انا نقول لكم روحوا لها وما كومش رايحين تندموا عليها. واذا رحتوا لها قولوا لها جينا من عند ام شاكر ورايحه تكون معاكم، يعني هي ما شاء الله عليها بلا ما تقولوا لها ام شاكر، يعني راهي top. mais زيدوا نتوما قولوا لها ام شاكر باش تزيد تقوم بكم اكثر واكثر. المهم يعطيك الصحة يا عبله، وميرسي لك بزاف بزاف، يعني خيطتي لي قندوره كيما كنت نخيل فيها، ويعطيك الصحة. لهنا كيما راكم تشوفوا ورانا رايحين حنروحوا للعروس، لدار العروس. بغيت نعت البنات اللي راهم ساكنين في الغربة بزاف، جاوني des commentaires في فيديو الاخرى، تسمى الفيديو اللي قبل، الفيديوهات اللي قبل، اللي قالوا لي يعني بزاف باتنا تبدلت، c'est vrai تبدلت. واليوم رايحين نديكم الحملة parce que عروستنا تسكن في حمله، رايحين نعت لكم دارهم، رايحة نعت لكم دار هاي البنات وين تسكن. روحوا عند امها قولوا لها انا جينا من عند ام شاكر. فعندكم يا البنات راني نضحك معكم. la journée هذه زرتو الوقت هذا، بابا راحت له الدار تاع نسابو، راحت له دور بينا حمله كاملة، ويقول لي هاي تسكن منا، هاي تسكن منا، هاي تسكن منا. المهم واش نقول لكم يا البنات، دورنا حمله هذيك كامل. المهم بالسيف لقيناها. المهم وصلنا لها الامانة تاعها وروحنا. ودكا واش راح نعت لكم؟ راح نعت لكم الخواتم اللي داروهن خاتم بابا، اللي كيما راكم تشوفوا هذا خاتم ميمتي. هي la vérité بابا قلت لكم كيما قلت لكم المرة اللي فاتت، بابا خاتم تاعو قال لي ديري خاتم ليك وخاتم لاختك. mais انا كي رحت عند سلفي ونعت له الخواتم، قلت له انا كنت باغية ندير لما خاتم تاع ويزا، mais قال لي ننصحك، قال لي ديري خاتم كعاد ليك ولاختك وميمتك، ديري تاع ميمتك ثاني كيما تاعكم، بصح راح نديرها لكم بواحد الطريقة واحدة اخرى. يعني ويعطيه الصحة، جات فكرة بزاف هايلة. كيما راكم تشوفوا هاو خاتم بابا، دار لنا ثلاث خواتم هذو اللي راكم تشوفوا، الخاتم الكبير تاع ميمتي والخواتم الاخرين تاعي وتاع اختي. المهم ميرسي يا بابا ليك بزاف بزاف. وكما قلت لك راح تقعد الخاتم هذا حيقعد لإلينا ان شاء الله من عندي انا، من بعد كي يرجع لإلينا ان شاء الله يا ربي. ولهنا كما راكم تشوفوا المخ بعد ما طاب، الديكور تاعو في الصحن، اني ما نسيتش بغيت نعت لكم كيفاش يجي. بنا يعني نموت عليه، انا وحده من الناس نموت عليه، فريد ما عنده حاجة فيه mais انا نحبه ياسر. والحاجة اللي ندمت عليها اللي الفلفل ما شتش طريقته كيفاش دارته ميمتي، parce que هذيك خطره نعت لكم كيفاش دارت، اسمها كيفاش نحات له الزريعه، mais ما نعت لكمش كيفاش طيباتو parce que انا ما شتش، la vérité كنت لبرا نهم مع بابا. المهم وهذه شوفوا ميمتي ثانية خياطة، شوفوا كيفاش دارت الغلافات، هي اللي خيطتهم، خيطت الصالون كامل والمخاد، جاو بزاف هايلين، يعطيك الصحة يا ميمتي. جاو باش نقول لكم يا البنات كيما راكم تشوفوا. نتمنى تشجعوا ميمتي ثاني، تشجعوها في les commentaires، تقولوا لها est-ce que راهي خياطة ولا لا. شوفوا اختي وين دارت الخاتم تاعها. بصحتك يا ياسمينه، بصحتك ان شاء الله، كما يقولوا بالصحة والهنا ان شاء الله، العقوبة لحاجة اخرى ان شاء الله يا ربي في حياة والديك. المهم كما راكم تشوفوا خليتهم مع التفراج تاع الصالون. انني قلت لكم قاعدة غير نهم اخر يوم حتى الليل وانا مازلت برا انا وبابا. المهم رحنا كملنا جبنا شبح السفره، المهم وكملنا واش خصنا. و après وين رحت يا البنات؟ انا وبابا خرجنا. المهم كيما راكم تشوفوا الليالي ظلمه، انا وبابا الكتف عند الكتف، ربي يحفظه ان شاء الله يا ربي. وكان معايا ولد اختي كيما راكم تشوفوا امين، اللي صراحة نعتبره بني، ربي يحفظه ان شاء الله يا ربي، parce que كنت انا اول وحدة هزيته بعد ما زاد، ربي يعيشه ان شاء الله يا ربي ويجعله لها ذرية صالحة. ورانا ماشيين يا البنات رايحين عند مريم باش نجيبو la tarte اللي يعني la vérité كانت هايلة بزاف، يعني ودارتها لي cadeau، merci ليك بزاف بزاف، ونرجعها لك ان شاء الله غير في الخير، وان شاء الله حتى انت يجي le jour اللي نفرحوا بيك، وان شاء الله نكون في الجزائر ونحضر لاختي ونرجع لك خيرك ان شاء الله يا ربي. وش نقول لكم ثاني، هذه la tarte اني راح نخلي لكم الفيديو تاعها لتحت في صندوق الوصف، parce que يعني خدمتها بزاف هايلة، واللي يحب يكوموندي عليها ماهوش رايح يندم، راح يزيد يولي لها ويولي لها ويولي لها. المهم هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، واستناو الفيديو الجاي اللي راح يكون فيه ثاني بزاف مفاجآت. السلام عليكم.